لأن أكد لك المرأة الجاهلة خطرها متوقع على الولد، إذا ما أكو عندها وعي وعندها علم وعندها إدراك. لأن أرجوك، العلم منفذ، يعني هذه إذا كانت أكو عندها علم يعني عندها منفذ على اليمن، على الأفكار اللي موجودة بالدنيا، عندها منفذ على الحياة. إذا جاهلة يعني مثل واحد قاعد بغرفة ومسدودة عليه الأبواب. هذه إذا كان عندها شيء من الوعي. هسه قد يقول لي واحد: شيخنا، احنا نلاحظ اجيالنا السابقة كانت امهاتنا بسيطه، اجيالنا السابقة كانت اكو عندهم قيم، عندهم حب لاوطانهم، عندهم بساله، عندهم انشداد الى التربة اللي يعيشون بيها، عندهم اخلاق، عندهم معاني كريمه. شو الان المراة ثقفت وتعلمت، اكو عندنا جيل صار ما إله طعمه، ما تعرفه مالح، مر، حلو، حامض. ها، الله وكيلك طعمه ما إله. ها، جا وين العلم؟ وين؟ شنو فائدته؟ هذا الواقع، مو ذنب العلم يا اخي. انت لا تخلط، العلم ما يكون يوم من الايام ضرر. اي، انا اقول لك هذا التسيب اللي صار، المرأة بدأت تنشغل باشياء جانبية وتغفل عن مهمتها الاساسية. مهمتها الاساسية صنع الجيل. لما بدأت تغفل عن المهمة الاساسية، انتظر ان الجيل اللي راح يصير راح يصير جيل ممسوخ.